بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم في هذه الدقائق اليسيرة قوله عليه الصلاة والسلام: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. فكلنا ذو خطأ، ما أحد معصوم إلا الله إلا الأنبياء. وأما بقية البشر فما أحد منهم معصوم. إذا كان الأمر كذلك، إذا حصل الخطأ بين الإنسان فيما بينه وبين الله، أو حصل الخطأ فيما بينه وبين الناس، ينبغي له أن يعترف ويعتذر، ويعتذر إلى الله سبحانه وتعالى، أو إذا كان مع الخلق كذلك. فأما إذا كان بينه وبين الله فالحديث: ما أحد أحب إليه العذر من الله، ما أحد أحب إليه العذر من الله. هذا آدم عليه السلام لما حصل منه الخطأ، وقع في الخطأ وعصى ربه، فزع إلى التوبة، قال: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين، إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. فالله سبحانه وتعالى قبل توبة، ثم اجتباه وتاب عليه وهدى. كذلك إذا كان الخطأ بين الإنسان أيضا مع الناس، هذا يوسف عليه السلام وقع بينه وبين إخوته ما وقع، وفي نهاية الأمر قالوا: تالله لقد آثرك الله علينا، بعد ما فعلوا معه قال: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. أيضا أخوة يوسف عليه السلام مع أبوهم سبحان الله، قالوا: يا أبانا استغفر لنا خطايانا إن كنا خاطئين، قال: سوف أستغفركم ربي إنه هو الغفور الرحيم. والآن إذا تأملنا الكلام هذا، أحيانا يكون الخطأ بين الإنسان وبين الناس، فبعضهم لا يعترف بخطأه ولا يعتذر، والآخر قد يعني يكون في المقابل هناك من يعترف ويعتذر، فلا يقبل لا عذر ولا يقبل المصالحة. وإذا حصل الأمر هذا لا يعتذر ولا يعترف، وهذا لا يقبل العذر ولا يسامح، يتشتت المجتمع. ومن هنا يعني كلنا ذو خطأ، وإذا حصل من الإنسان خطأ فيما بينه وبين الله، فالله سبحانه وتعالى قد فتح لنا باب التوبة: لو لم تذنبوا لأتى الله بقوم يذنبون ثم يغفر لهم. يقول: من غيرنا يهفو ومن غيرك يعفو يا رب. إذا الناس من يخطئون، فالله يتوب على من ويغفر لمن ويسامع من ويعفو عن من. وإذا حصل أيضا الإنسان بينه وبين الناس خطأ، يسامحك الله، يعفو الله عنك. يقول الله سبحانه وتعالى كما في حادثة الإفك: فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. من سامح الله، من يعفو الله عنه. هذا نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: وشاورهم في الأمر واستغفر لهم، وشاورهم واعف عنهم، وشاورهم في الأمر، استغفر لهم واعف عنهم وشاورهم في الأمر. على كل حال، هذا الخلق الجميل، إن الإنسان معرض للخطأ، معرض لأن يقع منه هفوة. فإذا كان فيما بينه وبين الله فينبغي له أن يفسع إلى التوبة ولا يصر على المعاصي. وإذا كان فيما بينه وبين الناس، إن جاء أحد يعتذر منه ويطلب منه المسامحة فليقبل عذره ويسامح. وإن حصل من الإنسان خطأ لا يكابر ويقول أنا لا يكابر، بل ينبغي عليه أن يعترف بخطأه، والاعتراف بالخطأ فضيلة وفريضة، ويسامح. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتوب علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. فمن أخذ بهذا الخلق الجميل فقد أخذ بحظ وافر. أسأل الله العظيم أن يجعلنا عند الذنوب من المستغفرين، وعند النعماء من الشاكرين، ويجعلنا أيضا عند البلاء من الصابرين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.